السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى أنكم تكونوا كاملين لاباس. رمضان مبارك كريم وانتم بالصحة والسلامة وبأطيب المتمنيات. ما نطولش عليكم، اليوم غنتلاقاو في شابيتر جديد اللي هو شابيتر ديال لي زالكان. انا اعتبره هو شابيتر 2 من بعد ما درنا شابيتر 1 اللي هما لي جينيراليتي. قبل ما نبدا انني نشرح لكم بغيت نعطيكم واحد البتي شيما على شنو غيكون عندنا في الكور باش هكا نبقاو ديما دون لو بان وما ما نكونفونديوش ما بين لي كور، لحقاش جو بونس تو لي كور غيكون عندهم لا ميم ميثودولوجي، يعني غنخدموا بلي ميم بارتي. بون بالنسبه لي زالكان كوم بروميير بارتي غادي ناخذوا لي جينيراليتي، غيكونوا كلكو جينيراليتي غير باش نتعرفوا على لو كومبوزي، شنو هو، شنو النوع ديالو، شنو هما لي comment je vais dire les caractéristiques ديالو. ثانيا غنديروا لا بريباراسيون، وثالثا لا رياكتيفيتي. بالنسبه للالكان انا غندير لكم دابا في هاد لا بارتي لي جينيراليتي، وغادي ندير لكم جوج من لي رياكسيون دو بريباراسيون. En ce qui concerne les réactions de préparation, عندنا 6 ديال les réactions انا كتبتها لكم هنايا. كاينه halogénation des alcynes, halogénation d'un alcyne, substitution d'un halogéno-alkyle, réaction de Wurtz, réaction de Clemmensen ou décarboxylation d'un acide. وبالنسبه للرياكتيفيتي عندنا غير la substitution radicalaire. Donc les composés ديال les alcanes c'est très simple à comprendre ou à apprendre bien sûr، و حتى في les exercices ديالو ساهلين. على بركة الله غنبداو أول حاجة اللي هي لي جينيراليتي. بون نبداو بأول بارتي اللي هي جينيراليتي. أول جينيراليتي ممكن نهضروا عليها في لي زالكان سو كو سو سون دي هيدروكاربور. هيدروكاربور سو سون دي كومبوزي formés uniquement de l'hydrogène et le carbone. راها باينه من le mot hydro جايه من hydrogène و carbure جايه من carbone. Donc ce sont des composés مصوبين غير من الكربون و l'hydrogène. En plus qu'ils sont hydrocarbures, ils sont saturés. شنو معنى saturé؟ يعني مشبعه. نكتبها لكم مشبعه. شنو معنى مشبعه؟ ça veut dire que ما فيهم la double liaison la triple liaison. يعني ils sont formés seulement de simple liaison اللي هي سيغما. ثاني حاجه الفورمول بروت ديالهم هي CnH2n plus 2. مثلا C4H6 راه سي ان الكان، انا غادي نكتب لكم هو H3 C CH2 CH2 CH3. هانتوما كاينين غير دي ليزون اللي هما simple, non polarisés, des liaisons sigma. En plus de ça, ce sont des hydrocarbures يعني مصوبين غير من الكربون والهيدروجين. هذا c'est un alkane. هذا باي ذا واي كيتسمى البيوتان. بون بالنسبه للناس اللي قراو لا شيمي اورغانيك راه عارفين لا نومونكلاتور. En plus de ça, ils sont insolubles dans l'eau. يعني كيفاش غادي نقول لكم ما كيتحللوش في الماء ولا ما كيذوبوش، غير قابله للذوبان في الماء، يعني ما كيذوبوش. لي زالكان ما كيذوبوش في الماء. اخر جينيراليتي ils ont formé par des liaisons non polarisées. Ça veut dire difficile à casser. انا هاد القضيه ديال لي ليزون راني شرحتها لكم في لا بروميير بارتي من لا شيمي اورغانيك. غتلقاو كاع تو سكي كونسيرن لي ليزون و لي ريبتور. المهم انا كنصحكم انكم ترجعوا لي جينيراليتي عاد تبداو هادشي باش تكونوا دون لو بان وما تلقاوش دي بروبليم فاش نبدا نشرح شي حاجه اللي ديجا شرحها، لحقاش جو في با متاردي لا دسو باش انا نولي نعاودها. Donc, قلنا بأن ce sont des liaisons non polarisées, يعني ما كاينش des cations ou des anions difficiles à casser entre le carbone et l'hydrogène. يعني ما بين الكربون والهيدروجين il y a des liaisons non polarisées. Donc هادو هما les généralités. دابا ندوزو la préparation. بالنسبه للبريباراسيون او التحضير، شنو بغينا نعنيو بهاد لابارتي هادي هي كيفاش نحضروا واحد الالكان. يعني شنو هما لي رياكسيون لي ابارتير دو او لا ابارتير ديل يمكننا اننا نصوبوا واحد الالكان، نفورميو واحد الالكان. عندنا كي قلت لكم في الاول 6 ديال لي رياكسيون ديفيرونت اللي كيخولونا او اللي كيمكنونا اننا نصوبوا الالكان. واول رياكسيون غنبداو بها هي لالوجيناسيون دان السين. الوجيناسيون شنو معناتو؟ هو اننا كنزيدو الهيدروجين على واحد الكومبوزي. الوجيناسيون سي لاديسيون دو H2
c'est une addition 6 انا غنشرح لكم شنو معنات addition 6 en présence d'un catalyseur ديال واحد الحفاز هو اللي كيحفز لنا لا رياكسيون. راه كنت كنقول لكم ديما يا اما كيخص يكون عندنا ان كاتاليزور يا اما كيخص يكون عندنا واحد لي رياكتيف باش كيحفز لنا لا رياكسيون. دونك اون بريزونس دان كاتاليزور باش كيعطينا واحد الالكان. كيفاش كيوقع لنا هذا الشيء؟ لا فورمول جينيرال شنو هي CnH2n اللي هي لا فورمول بروت ديال الالسين كنزيدوا عليها H2 اون بريزونس يا اما ديال البالاديوم اولا ديال البلاتين اولا د النيكل اوتون دوني كوم ولا ايتون دوني دي كاتاليزور كناخذوا واحد ما يمكنناش نديروهم ثلاثه بهم يا اما البالاديوم يا اما البلاتين يا اما النيكل وكيعطينا CnH2n+2 اللي هي لا فورمول بروت ديال لي زالكان. Comment cela peut être réalisé كيكون عندنا واحد لالسين ها هو هذا دوبلومون ليي ماشي دوبلومون ليي يعني فيه دوبل ليزون شنو كنجيو كنزيدوا عليه H2 اون بريزونس واحد الكاتاليزور ممكن في عوض البالاديوم ديروا البلاتين اولا النيكل اللي بغيتو المهم هما الاكثريه كيخدموا بالبالاديوم. شنو كيجي هاد الاش هادو اللي كنزيدوهم كيحيدوا لنا واحد الرابطه من هنايا وكيولي كل كربون كيرتبط لنا مع اش. ساهله هذه هي الهيدروجيناسيون ما فيهاش شي حاجه صعيبه راه بهذه الطريقه غيحطوا لكم في التمارين وما كاينش شي حاجه زعما كومبليكي ا سافوار. هذه هي الهيدروجيناسيون كتحيد لنا الدوبليزون ديال لاسين وكيوليو عندنا اش مصوبيننا اولا مركبيننا اولا اديسيوني par une 6 addition. Ça veut dire qu'est-ce que ça veut dire 6 addition? انا كتبها لكم هنا 6 addition. ما تخلطوهاش عفاكم مع 6 اديسيون و 30 اديسيون ديال سميتهم نساولي ديال لي سيكل ماشي سا ريان ديال l'alcène ديال لا chimie organique 1 ça rien à voir. Donc 6 addition ça veut dire que les H additionnés sont de même côté. يعني هاد الاش وهاد الاش خاصهم ديما يكونوا من لو ميم كوتي يعني يا اما من هنا من التحت يا اما من الفوق ما يمكنش وحده الفوق وحده لتحت ما يمكنش ديما من الميم كوتي. دونك هذه هي لالوجيناسيون دان نالسين. غندوزو دابا لالوجيناسيون دان نالسين. في لالوجيناسيون دان نالسين غنكحل لكم شويه باش يبان. في لالوجيناسيون دان نالسين تقريبا لا ميم شوز. شنو هو اللي كيتبدل لنا هو لو كومبوزي او لا لو سبسترا دو ديبار يعني مناش كنطلقوا شنو هو الكومبوزي اللي كنطلقوا منه. هنا كنا انطلقنا من الالسين هنا غنطلقوا من الالسين. دونك كيكون عندنا كوم فورمول جينيرال CnH2n-2 اللي هي لا فورمول بروت ديال لي زالسين كنزيدوا عليها هاد النوبه ماشي H2 وحده كنزيدوا عليها جوج ديال H2 اولا اوترومون 4 ديال لي H. علاش 4 ديال لي اش هنا غادي نشرحها لكم. المهم اون بريزونس بيان سور ديال لي كاتاليزور يا اما البالاديوم اولا البلاتين اولا النيكل كيعطينا CnH2n+2 اللي هو ان الكان. كومون سولا بوتيت رياليزي؟ كيكون عندنا واحد لالسين كنزيدوا عليه 4 ديال لي اش بحال دابا اون بريزونس ديال النيكل كوم كاتاليزور وكيتاديسيونا على هاد كيتزادوا لنا ولا كيتضافوا لنا على هاد الشكل هذا لي اش كيجيو كيتاديسيوناو هكا. هذه هي الهيدروجيناسيون. غنشرح لكم علاش زدنا 4 ديال لي زيدروجين ماشي غير جوج. انا غنشرحها لكم هنايا فيت في. دابا الا كان عندنا هنايا واحد لالسين ها هو هذا زدنا عليه H2 بريزونط مثلا ديال البالاديوم شنو غيعطينا ان نالسين فورماسيون دان نالسين ماشي فورماسيون دان ماشي فورماسيون هذه تجينا هنا اش وهنا اش ماشي فورماسيون ديال ان الكان. دونك حنايا شنو كنديروا كنوليو نزيدوا عليه واحد اش دو وحده اخرى باش كيولي عندنا سي اش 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 اش. دونك غير باش انا بحال تقولوا كنتجاوزوا هذه المرحله وكنديروا 4 ديال لي اش وكيعطينا نيشان هذا الكومبوزي اللي هو الكان. الى هنا غنكون وصلنا لا فان ديال لا فيديو. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هادشي مزيان. الا كانوا دي كيسيون نيزيتي با دو لي بوزي دون لا بار كومونتير. انايا غادي نكون ليبر باش انني نجاوبكم
وإذا كانوا شي اقتراحات اقترحوهم عليا avec grand plaisir، ونتلاقاو إن شاء الله في الفيديو القادم.